يلا وصلنا دابا لمدينة بروكسل هنا في بلجيكا. عرفتي ضربنا الليل كامل مسافرين من سويسرا، دزنا على فرنسا، وقفنا عاوتاني في لوكسمبورغ، عاد باش وصلنا هنا. دابا شي 8:30 ديال الصباح وكتبان باقي الليل. انتم العرب اللي حاكمينا في هذه البلاد هذه، عبدال طيبة، هذا تكون تايدي شي عربي يعني. يلا خرجت من l'hostel، هو هذا واحد style واعر زوين، ربعة الناس في ال chambre، ما كاينش داك الزحام وداك الشيء، غير هو الثمن شوية طالع، 40 اورو الليلة. دابا دوشت، حطيت حوايجي، غادي نخرج دابا نكتشفوا هذه المدينة هذه. شوف ما عندي حتى programme، ما عندي حتى شي حاجة، حتى شي حاجة مبلانيه في راسي. غادي نخرج قضيع، نوصل للبلاصه اللي وصلت ليها عجبتني نوقف فيها. الدراري عرفتي دابا الساعة تقريبا 9 الصباح، شوف باقي الجو ديال الفجر، الشتاء والغمامة والظلام. دابا لقيتوني غادي نمشي لواحد shopping، على الله الا كان حال باش نتقدى غير واحد البياسه. المهم شي حاجات شفت فيهم promotion، ولكن كانوا المحلات مسدودين على قبل راس العام وداكشي، فهمتي. هنا راس العام راه عندهم بحال العيد الكبير، كلشي كيسد. المهم غنمشي، بانوا لي حالين هي هذيك نقضيو غرض، بان لي مسدودين، غنشدها لواحد المدينة اخرى في الطريق ديال بحال غادي لفرنسا. البلاصة اللي فيها انا بحال كتقول centre-ville، ولا بحال شكل ديال فرانس في كازا. هنا راه كانوا دايرين نيت شي حاجة ديال راس العام، داك الجو ديال الفيرة وداكشي. الدراري والله الا شنو عيت كندور هنا، كلشي ساد مع باقي الصباح بكري وراس العام. دابا وليت طالبه التعادل، ما كرهت حتى شي حاجة، خشاف وجنحي حدا الجوع والو، كلشي ساد. بقينا بعد هاد النوار هادي عند واحد السيد مغربي، المحل ديالو داك ال style ديال ال artisanal بحال البازار. نشرب عنده قهوة هنا نزيد فحال هادشي. يلا خرجت دابا من القهوة، واخا طلعت لي غالية وما كتستاهلش، حسبها لي ب2.5 اورو، و قهوة عادية noire يعني بحال 25 درهم. يعني كنت كنخلص انا في المانيا، كنت كنخلص شي لعيبات بحال هادشي كنخلصها باورو ونص. المهم دابا شنو كيبان ليا باش ما نديرش ديك الدورة ديال ال touriste، فهمتي، ديال كيمشيو كيعزلوا شي حاجة اللي مشهورة كيمشيو لها. انا غنركب في اي طوبيس ولا اي train، غنمشي la gare دابا نركب في اي train ونشوف فين ما عجبني غنوقف. شو هاد المحل هذا لقيت عنده بعدا اثمنه هنا مناسبة، بعدا تقدر تتغدى عنده، شاورما برجر، قريب للمحطه نيت. هذا تنكون جاي راجع ونتغدى عنده. هانتوما البرازيل everywhere. ها هاد restaurant ديال البرازيل سميتها 100 Palavras، يعني 100 كلمة، جا حدا المحطة. خونا كيشطح بنادم ناشط هنا. حتى كنت غادي ناخذ غير الطوبيس، في الاخر تندم معايا الحال، جيت للمترو. قلبوا على الخرجه دابا نخرج على برا شوف الدنيا كيفاش دايره. انا وصلت لواحد البلاصة راه فيها واحد ال monument معروف، انا نصورو لكم وتعرفوا هو هذا. يلا وصلت دابا اول معلمه هنا في بروكسل في بلجيكا، واشهر معلمه اللي معروفة هي هذه. نضربوا دوره من الداخل وهذيك الساعة نكملوا ال trajet. حتى الخوت هذا البرد هذا كيجيب الجوع. وصلت لهذا ال parc ديال الدراري الصغار، غنجبد واحد الساندويتش كان عندي من البارح مخبي، عرفتو غادي ينفع. شحال الساندويتش كيدير بقى من البارح، هذا هو اللي غينفعني دابا. انا على جو فهاد بلجيكا عرفتي مريض، البرد والريح، جو بارد، الشمس ما كايناش. المهم دابا انا راجع دابا للمترو، غنشد المترو غادي ننزل واحد القنت اخر عاوتاني. انا هبطت لل centre هي الاولى، وغنكمل انا الغرض ديالي ندوز هاد les supermarchés اللي كيكونوا فيهم الحوايج وداكشي كيكون فيهم solde، نشوف الا تلاقيت مع شي حاجة. هاد ال coin هذا كتجي كتطلع على المدينة كاملة كتبان لك من الفوق. الوار كاين الريح بزاف. هاد ال ascenseur اللي مورايا فكرني ب ascenseur ديال مدينة سلفادور اللي هي في البرازيل، كاين بحال هاد ال plan هذا. ال ascenseur كتدخل من هنا، ها انتم كتشوفوا المدينة هنايا، وكتنزل عاوتاني كتلقى عاوتاني ال partie المدينة ديال التحت. كلشي ساد. هاد المحلات هما ديال البيع والشراء، les shopping وداكشي ديال les marques. هات المهم دايرين ال solde، ها هو ال solde 50%. جيت لقيت ديال راس العام عاوتاني كلشي ساد. شو انا في واحد الميركادو هنا في بروكسل، ولكن هادي هي اللي اثارت انتباهي. غوارانا، drapeau ديال البرازيل، شحال دايرة؟ 5 اورو و75. هادي راه في البرازيل ساويه واحد 3 دريال 4 دريال. انت بحال داكشي ديال الجبان وهذا هنا رخيص، بحال 3 اورو. في البرازيل الناس اللي كيتقداو هادشي راه عارفين الاثمنه، هنا راه ما كتنزلش على 100 ريال، راه غالي. نزيدو عاوتاني الخضرة، عندكم 2 اورو تقريبا بحال البرازيل. البنان 2 اورو 30. فلفله هادي راه دايرة 20 ريال في البرازيل، هادي هادشي راه بقى غلا من هنايا كاع. المهم بقى فينا الحال، بقى نتفقصو صافي. دابا انا وصلت لمدينة شارلوروا في بلجيكا. جيت باش ناخذ طيارة باش غادي نرجع للمغرب، وعند بالي ان شارلوروا غير مطار، فهمتي. دابا يلا اكتشفت انها راه مدينة. ها انتم كتدوروا معايا وتلاقيت واحد السيد، ها هو مسمار ديال شارلوروا. مسمار ديال شارلوروا هو هذا. هذا خويا محمد، هذا راه ولد الدرب، هذا ولد سباته حتى هو. شوف فين جات الوقت، حنا تلاقينا دابا في بلجيكا. كبير هذا. الله يحفظك. خسارة والله الا تا شي دابا تلاقيت معاه وانا عند بالي الوقت. كون جيت مع اول كنا مازال نشوفوا شي حوايج اخرين. قال لي غنوريهم مزيان. ولكن شوف. وقت الطيارة قريبه. شوف اخي مسمار بلجيكا، هذه شوف، هذه الاولى وماشي الاخرى، والله الا نعاودوها ان شاء الله من هنا. يكون نهار كبير هذا. نعاودوها في الصيف كاع، فهمتي، تكون عاوتاني جو واحد اخر. ضروري ان شاء الله. والله لا مدينة فهمتي زوينة وفيها ما يتشاف وسميتو، حتى من ناحية الا بغيتي دير ال shopping هنايا راه ثمن رخيص بعدا بالمقارنة مع الالمان ومع سويسرا وداك الشيء. راه تما راه قرعه الماء خديتها ب 40 درهم، راه باقا ما تسرطاتش ليا دابا، فهمتي. المهم شوف، انا دابا غادي نضرب دوره هادشي اللي بقى، الوقيته اللي بقات ليا، باش من تما غادي ندوز للمطار باش نرجع للمغرب. ها انا السندويشات، الغداء، بعدك الصحه. وصلنا. صافي، هذا هو، قربنا من نزين انا.